تريدين اثنين ابوك تخرب. ليش انت اخذتيهن؟ حتى سنون ابوك تخرب، هو ابوك ما تدير بال على ابوك. اكو واحد ما يدير باله على ابوه؟ انا دايرة بالي على ابويا. بس ناظم، حتى لو ناظم ما تخلي يشرب دقايق، الدقايق يخرب السنون. بس انا ما اقدر اقول لابويا يسوي شيء لو ما يسويها، ما يصير، لانه هو ابويا، شنو ما لازم هو يسوي انا اقول له حاضر. ما يصير، بس انا لازم اسوي شيء. يعني شنو تسوين؟ ما يصير ياكل دقاير، حتى بعد ما عنده سنون تنسلع كلها، بعد ما يقدر يحكي ولا يقدر ياكل. هسه شو نسوي؟ كل سنة نسوي نظامهم، وبعد ما حد ليك يسوي ولا ياكل دقاير، شنو يخرب السنون الدقاير.